انزين، انطيني الاجازة مالتك حجي. تعال تعال. طفل عمره 11 عاما يقود مركبة ويتجول بها في شارع عدن بمحافظة كركوك بموافقة ورضا والده، متجاهلا قواعد السلامة العامة، ولولا تواجد مفارز المرور ويقظتها في متابعة ورصد المخالفات منعا لوقوع المزيد من الحوادث لكان ذلك الطفل وذويه في موقف لا يحسدون عليه. الطفل من مواليد 2014 أوقفته مفارز شرطة المرور في محافظة كركوك، والمفاجأة أن الأب كان جالسا إلى جانبه. ايش قد عمرك بابا؟ أول متوسط. اول متوسط. وين انت ما تروح تشوف الشارع؟ شارع عام، بالله عليك، يصير شارع عام يسوق طفل؟ يعني شلون تقبلها انت؟ لا، هو قال لي بس سفرها، بس سفرها. شو اسمه؟ انطيها ال park، وقفها سياره. طبعا احنا هسه حاليا تقاطع دوميس، شارع عدن. الاخ البطل هنا مواليد، ايش قد مواليدك؟ 2014، يعني عمره 11 سنه، يقود مركبه، طبعا قاعد بصفة الاخ هنا ابوه، الله يساعده. الله يساعدك. انت ابوه هو؟ اي نعم. شلون تنطي السيارة هو طفل؟ والله استاذ، صحيح هو طفل طفل، بس احنا كنا نلعب طوبة هنا هاي وراه، فقام يبكي، قال يابا بابا بس اصعد السيارة بس افرها. فاحنا سبحان الله صعدنا، راد من هنا، قال بابا نطلع من هناك، قلت له بابا من هناك wrong side، هاي وراك هسه اكو wrong side. يعني يطلع. راد يروح wrong side؟ لا، مو راد يروح wrong side، بس هو يقول لي ما ينزل، قال بابا من.